يا ذا الذي ما كفاه الذنب في رجب حتى عصى الله في شهر شعبان. لقد أضلك شهر الصوم بعدهما فلا تصيره أيضا شهر عصيان. واتل القرآن وسبح فيه مجتهدا فإنه شهر تسبيح وقرآن. واحمل على جسد ترجو النجاة له فسوف تضرم أجساد بنيران. كم كنت تعرف ممن صام في سلف من بين أهل وجيران وإخوان أفناهم الموت واستبقاك بعدهم حيا فما أقرب القاصي من الداني. ومعشب بثياب العيد يقطعها فأصبحت في غد أجواب أكفاني. حتى متى يعمر الإنسان مسكنه مصير مسكنه قبر الإنسان.